السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيم. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا صار الله والنصارى والوتر الموجود. السلام عليك وعلى الأرواح التي هلت وفضائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا. ما بقيت بقي الليل والنهار يا أبا عبد الله. لقد أزمت الرزية وجلت وأزمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. وجلت وأزمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمتان أساس الظلم والجور عليكم على البيت. ولعن الله أمتان دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمتان قتلتكم. ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم بأرحم الشهداء سردارای شهید دانشمندان مردم بیگناهی به کاب و خون کشیده شدند. یا ابا عبد الله یا انی سلمان لمن سالمکم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان. ولعن الله بني أمية قاتبا. ولعن الله ابن مرجانا. ولعن الله عمر بن سعد. ولعن الله شمرا. ولعن الله أمتان أسرجت وأنجبت وتنقبت لقتالك كأبي
أبي أنت وأمي لقد أضمى مصابي بك فأسأل الله الذي يكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب صارك ما من منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيا بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة يا أبا إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم مرز إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم إني سلوى ووليا لمن والاكم وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي يكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقنا البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبتني عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة أسأله أن يبلغنا المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب صالح ما من هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم شكرا بين ما 50 سال با برادرت باشی یه روزگاری رو ببینی هرچی نیز شکست رو کنار بزنی شمشیر شکست کنار بزنی نشناسی آخر الامس دا بیاد آخیا الیا فلسطینی دیگه روزه زینب تو دیگه نرا غریبان ویدان فریدا میگفت زینب از خیمه دیدا میگفت شم رو سینت بریدا میگفت خنجرش سخت بریدا صدق ببخش منو میگفت مو تو خیلی کشیدا میگفت خوردی زخم از پریدا میگفت میزدن ریش سفیدا میگفت خواهرت دی اینم برای شهید رئیسی سردار سلیمانی غریبان وحیدان
فریدا میگفت خواهر دیر رسیدا میگفت جای سالم ندیدا میگفت حسین مصابا بمصيبة ما عزمها وبالشأن الذي لكم الله أن يأتيني بمصابيبكم أفضل ما يأتي مصابا بمصيبة ما عزمها وآدم رزية في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي عزام من تناله من صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إنا هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن عاقلة الأكباد اللين ابن اللين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبدا الآبدين وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه اللهم فضاعف عليهم اللعن والعذاب الأليم اللهم إني أتغرب إليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وعلى نبيك عليه السلام بنية سلم مرتبه اللهم لعن أول ظالم ظلم عبد محمد وآل محمد وآخر تابع ولا ذلك اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايد وبايد وتابت على قتله اللهم لعنهم جميعا السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت فنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولجعله الله آخر العهد مني لزيارتكم هرچی دل تنگ کربلا شده هرچی ارادتمند و ابی عبدالله السلام علیکم اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الثاني والثالث والرابع اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمر وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة سجده اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم الحمد لله على عظيم رزيتي اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبتني قدم صدق لك مع الحسين واصحاب الحسين الذين بذلوا وحجهم دون الحسين عليه السلام بخاني رحم الله من غير